حياتك في حيط. نشوف والله ماما ما تشوفش هاد la vidéo. Les vacances نقعد في الدار، العومان، ما عندك واش ديري، تخرجي، سخانه، سماطه، راني حاسه بكم. So ما عليك غير follow me، وباذن الله راح نديرو عليها une série، نهضروا ب les détails étape par étape كيفاش نديرو ال giant leap من منطقة الراحة للحياة الجميله. سلام يا جميلات، j'espère تكونوا كامل ملاح ان شاء الله. Bon، كيما هضرت معكم la dernière fois، ندخلو direct ال sujet، que كاين وين تبداو تحسوا كاين des moments هكا في حياتكم تحسوا بال هكا طفيتو، ما كو حابين ديروا والو، تسماطات، ترقدوا برك، حوايج هكاك مخربين قدامكم. منا هذه نجوزتها شهرين ونص وانا في هذه المرحلة بالذات فتراتي طويله. تكونوا تسكروليو بزاف، تجيكم من داك زعما هكا فيديو يدير لكم اي انا واش راني ندير هنا؟ كيما انا نبدا نقول امينه شنو نديرو هنا، انا امينه مالني، شو هاد الحاله؟ بعد نسكرولي داك الفيديو ونبدا ال sujet، ولا نروح نرقد، نروح نشوف فيلم. مع الخياطة ما كانتش، يعني كنت ديتها في ما كنتش نحوس عليها اصلا، بنادم ما يكذبش، ما كنتش نحوس عليها puisque كنت في منطقة الراحة للاسف الشديد. هذه اصمت مرحلة تقدري تلحقي لها في حياتك اللي هي منطقة الراحه، mais مع امينه bien sûr ما كاش حاجة ما نقدرولهاش. لازم نديرو هذيك ال giant leap اللي تجيك، هذاك التحفيز القاسح اللي ما يخليكش تسكرولي، يجيك تانيب الضمير باش تزيدي تسكرولي الفيديو ولا تروحي تدوري يكتب في ال deuxième تروحي ترقدي. هذاك يجيك راح تتحمسي وتنوضي وبالك تبداي تخملي مليحه، هذا point مليح. المشكل راهو في الحيط الاولاني اللي حتدخلي فيه، اللي هو كيفاش، منين نبدا، واش لازم عليا ندير. على بالي هادو هما les questions اللي كانوا يجوكم في راسكم. I know، I know، expérience. كنت نهضر مع وحده expérience هادشي، نجيب ماما تحكي لكم. Anyways، ان شاء الله ماما ما تشوفش هاد la vidéo. Donc جيت انا باش نعاونكم وتعاونوني ثاني نجوزو هاد la partie اللي حنسموها the giant leap، القفزة العظيمة، باش نخرجوا من هذه منطقة الراحة comfort zone to the life، to الحياة الجميلة. ها نشمو شوية الهواء. صح فيها الحياة مصاعب، طلعات وهبطات وهي ابتلاءات entre parenthèses، mais والله غير حلوة كي تكونوا في الحياة، ماشي كي تكونوا لي في ال comfort zone، no. راح نقول لكم الخطوة الاولى. قبل ما نقولها لكم راح نقول لكم بان ماشي معكم، maybe اختكم الكبيرة او اختكم صغيره. انا مانيش نجي لك كل يوم صباح وحنصمت عليك، انا حنخرج لك خطره، I'm a chance يا تبعي شا راح نقول لك، puisque ربي باش احط لك هذا الفيديو في طريقك ما هوش هكاك برك، يا تجوزيني و good night. الحاجة الاولى لازم عليك ديريها، ماما تخملي شومبرتك كل ما تنوضي. نقول لك تخمليها، كل حاجة في بلاصتها. I'm not joking، لا والله غير نهضر sérieux، مازال كي تقولي لي نتمسخر. المهم ما ديريش كيما درت انا شهرين ونص، خملي شومبرتك، كل حاجة في بلاصتها. عمركم même الحوايج داخل الخزانة كي ما يكونوش مطويين سوا سوا، طاقة سلبيه. مور هذا الفعل البسيط كاين فعل بسيط اخر من واجبنا، ماشي لربي، لينا احنا نسحقوها: صلاتك في وقتها. مانيش نقصر، ماشي perfection هذه، صح حاجة مليحه. نستعرف بك، بالك راكي ما تصليش complètement، ولا بالك راكي تصليها بصح ماشي في وقتها. نستعرف بك، بعتي لي message انا نصفق لك. وصح صح نستعرف بكم، مانيش نقصر، parce que عبالي بلي it's not easy، it's not easy. كاع واش راح نجوزو it's not easy at all. So اني نونكوراجي فيك من دوك يا جميلة يا كتكوته، كيما قلت لكم story، يا كتكوته you can do it. So please، معليش عبوكش ديري كبدايه، نوضي صلي الفجر وعاودي ولي ترقدي، عاودي نوضي صلي الظهر وعاودي ولي ترقدي، عاودي نوضي صلي العصر وعاودي ولي ترقدي، والى اخره. تشدي فيها minimum سمانه، من بعد بداي تزيدي فيهم العفايس. وشحال نتخاطروا من هذا المنبر، اليومين الاولين تولي تنوضي للفجر ما توليش تقدري ترقدي. كنت نهضر مع expérience في هادشي. زيد لكم حاجه، ما تنوضيش même pas ب l'alarme. قبل ما تحطي داك الراس العزيز، مور ما تصلي العيشه وجي ترقدي، العيشة هي 9:30، الله ما بالي عقدها راهي، بصح نقولوا maximum تاعك 10، 10:15 راكي في فراشك. قبل ما ترقدي قولي هاد الجمله: يا ربي ونوض مع اذان الفجر. ها وجهي لا ما نطيش غير من داك تحكمك الفطنه، يا لو كان باش تدخلي les sanitaires، يا لو كان تعطشتي باش تشربي الماء، يا لو كان رعفتي. انا لو البارح عندي شحال من صليت الفجر، كي قلتها اي نط رعفت ونطت، ما رعفت نط نايضه نايضه، متعيش كاع روحك ولا اقدح رافاي. الجملة هذه. ولا اقدح réveil. راني expérience totale في هادشي، ما نقصرش. genre حاجة اللي من جميع واحد نعرفو في حياتي يديرها، دارها، صرات له. genre ناض. البداية تاع ال glow up هو التنظيم. لو كان انتي chambre تك مخربه وصلتك ماشي في وقتها، واش حابة ديري؟ ما فهمتش، ما فهمتش. تقرا كتاب في وسط الخربه، كنت نديرها انا. يا ربي ماما ما تشوفش الفيديو. انا درت لي عليا، مديت لكم first steps باش تبداو ال glow up. ومور هادو direct يجي تليفون كيما قلنا la dernière fois. اوعكن دخلوه معاكم les sanitaires. انا هذه اكره حاجة عندي. دوك شوية ندير، وليت راسي يروح في التليفون، ندير demi-tour ونروح. شوف عيناني هكا تاع انا اللي نحكم، ماشي هاد ال cute صغير اللي نصور به. I love you by the way، صح فيك وعليك، كيما ما نقول لك ما يزعفش عليا تليفوني، mais ماشي هاد الكائن الالكتروني اللي راح يحكم في ظهر. الله يبارك، ربي فضلها على الملائكة والجن والحيوانات، يحكم فيها حاجة خدمها انسان وزيد يبعد فيها على ربي. جا وعيت شوية هكا، هذا ال point déjà يهاوشني. donc steps اللي لازم ديروهم باش تقلعوا التليفون de côté: الحاجة الاولى، تصفوا les réseaux تاعكم كامل من الجهات، تخلوا العباد اللي يفيدوكم، اللي يمدوا لكم قيمة في النهار. موراها كاع les réseaux sociaux كاين option تاع شحال راكم حابين تقعدوا في ال réseaux sociaux في النهار. انا دايرتها ساعه، كي تفوتي هذيك الساعة تخرج لك بلاكا، يحبس على انستغرام، تخرج لك بلاكا. هما باينة بلي حيديروا لكم l'option تاع زيدوا 15 دقيقه، زيدوا 5 دقائق، زيدوا 10 دقائق et cetera. وكاين option من تحت كاع تاع شغل خلاص تنحوا لي هاد العفسة نهار complet. mais هذيك نتوما لا تعود ليكم، لازم نتوما تكونوا قادرين على نفسكم، ماشي نفسكم اللي حتقدر عليكم. قلبك يقدر على عقلك؟ لا لا، لازم عقلك هو اللي يغلب. donc كي تخرج هذيك بلاكا طفي تليفون وخرجي. لازم انتي تقدري على روحك، هنا واحد ما يقدر يسيب فيه، هنا حرب مع نفسك، واحد ما يقدر يزيد يفيدك فوق هاد l'étape. ديروها ساعه، ساعة ونص، normal normal. في النهار complet عندكم par exemple ساعة ونص، max max le max 2 heures في النهار. بالك تكونوا تاكلوا، انا عندي طبيعة كي كنا ناكل نشوف بالك فيلم. وسيو ال maximum تولفوا روحتيكم que ال moment اللي تكونوا في البوس ماشي لازم تشوفوا les reels. ال moment اللي تكونوا في البوس ولا في طاكسي ولا تمشوا ماشي لازم تسمعوا الغناء. so بدلوها يا soit قران soit podcast، soit bon قران كي تكونوا قاعدين، بودكاست كي تكونوا تمشوا. ها عفسوا على قلبكم، مالكم شباله؟ شو راكم واعيين بليك بياسه بياسه خدمها بنادم يشبه لنا، راهي دخلت لك حياتك في حيط. دوك ما فهمتش، خلوني calme، خلوني calme. par exemple les jeux، انا ما نحتاج في التليفون. هاد التليفون بعدا مازال ما طلعت فيه حتى لعبه. التليفون اللي قبلو يا ربي كنت سو باي. نحو les jeux، صفيو les réseaux sociaux تاعكم، ديروا هذاك l'option تاع شحال تقعدوا في les applications، وننطلق الى الحياة الجميله. هاد les étapes كانوا هما ال first steps باش نديروا ال glow up للحياة الجميله، ونلتقي ان شاء الله في steps اللي موراهم. ما عليكم غير تمشوا بهاد les steps pendant سمانه، بداوها بسمانه.